ذاك المجمر وقاعدة تدخل. جا حتى هو دخل قعد قدامها، سرح عينيه المجمر بغا يبدا يسخن، قال ها كيبان ليه دبور مرتو قريب للمجمر. قال لها فاطمة عندك تحرق ليك كنا شتي كريدي. هذا تحوى. واش ما سمع خلات سيدي ما خليتش. انا مسكين جيت. عندك دابا نعاودها لكم. شي واحد اخر حتى هو مسكين مقوده عليه، كان شي الراجل جايب المقيديه خضيره كتقلب الكفار، كتقول لراجلها ايوا كاع ما جبتي لنا ال dessert. لا لا راني غير على قد الحال، ديك البركة يلاه مكافين مع هذا الزمان، ما عندي باش نجيب ال dessert. يا المراة صارحه مع راجلها، خلات الراجل تخرج، هزت واحد القفه خرجت كتسارع عند دوك موالين ال dessert. عرفتي موالين ال dessert كاع زلاله. ترقات مول الدلاح إيه كذا، قال لي خذي لا خذي خذي ما كاين مشكل. حتى هي شدات عنده دلاحه قالت له الساعة الفلانية لحق عليا للدار. دازت عند مول البنان، البنان لحق عليا للدار، مول العنب مول البرقوق مول الخوخ مول التفاح، عمرات ديك القفه داتها للدار. يلاه دخلات قعدات شوية تتسمع، حلات لقات مول الدلاحه، حلات ليه قالت له دخل، دخلاتو قعد في الصاله شوية دق مول العنب، حلات ليه دخل لقى مول الدلاح ما تيعرفوش، ما عرف راجلها ولا شاد الخلاف، قعد حداها وبقى تيدير غيرها شوية. دخل مول الفكوس لقى جوج الناس اش هاد القلاوي ما عرفاش داكشي، تا هو بقى قاعد شوية. دخل مول التفاح تا هو كاك، كتجمعوا كاملين شي ما عرفتي كيديروا غير شوية تيسمعوا الدار. يا قالت لهم دابا عاد الراجل الحقيقي راه جا. حلات ليه الدفة غير دخل الراجل دار ها كيبان له باب البيت عامر بالصبابط والبلاغي. يا قال لها كيفاش جات العائلة ديالك اليوم ولا؟ قالت له ماشي عائلتي، انت راجلي وما كنخبي عليك، شتي هاد ولاد القحاب راه كاع طامعين فيا، هذا البنان هذا التفاح هذا ويجبد واحد الجلويه. قال لهم شتي نتوما الخير اللي غندير معاكم، اللي جاب شي حاجة يخشيها في كرو. هكا عليهم هم العنب تيخشي وكيضحك. قال لي يا ولد القحبه انت كتخشي العنب في كرك وباقي تضحك. قال له ودي كنشوف مول الدلاحه. هادي واحد القضية اليوم المراكشيين راه خاصكم تكونوا ناشطين فراسكم ولا لا؟ الكوكب راه أول مرة جاها الراس، أول مرة جاها الراس. هادوك الأيام اللي دازت كانوا تيكفتوا، هاد الأيام راه عاد دابا داروا واحد الحوية، وين السبب فيها هو البهجة. البهجة واللي وهاد الخطرة إلا ما جمعوا كرهم الكواكبة أنا اللي غادي نحويهم. جمعوا كركم وجيبوا النتيجة زينة للبلاد، راه ولاد البلاد كيتسناوكم بنتيجة مزيانة باش غادي نمشيو حتى حنا نحويو معاكم. كاينة oui oui. جمعوا كركم يلاه. البهجة بالي ليا بهاد ولاد القحاب الجداد، الله يهنينا ويهنيك. ايه الكوكب صيفط ليهم النيله، والله ما يسمعوا هاد القلاوي الا في النادي، عزيز عليهم. داعم الاول جاو عندي درت لهم البركة، هاد العام ان شاء الله غتخرج البركة مزيانه. درت لهم البركة في الكاف السي مجيد. اييه في الكاف. لا دابا حواو مع البناني، دابا هادي تتسمى غير ليلة الغلطة، غير خلطوا ما كانوا يغلبوا ولا غير غلطوا. نعم اش من غلطه؟ لا ما نعيب. لا لا، حنا راه المغرب كامل بحال بحال، راه غير الناس دابا فيهم داكشي، رجاوي. حنا راه كاع المغاربة فينا. لا لا والو، اسمع غير نقول لك شي واحد الكلمة بلاتي، واحد الكلمة غادي نقولها لكم. شتي حنا، اسمع نقول لك، شتي حنا راه كاع مغاربة، راه كاع مغاربة، راه كاين كوكب، كاين الرجاء، كاين الوداد، لا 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 لا، واعرين عليكم هادوك اصاحبي، واعرين. حيد علينا الشعب. كتصوروا فيا انا كوادالوبي. يلا انا نشوف، انا شي بركة. شوف شوف باش ما عرفنا واش كوكب واش زراد واش فينا هو. انا نيت، انا ما تعرفوني اش نكون، انا ما كوكب ديما. شتا طريق خلي تاج هاكا بكلشي، لا كلشي ما ترجعش بلاد. الله يعطيك الخير، الله يكرمك. انا لا ياك. الله يكرمك. شوف هاد النوضه اللي ما عندك شحال شدينا فيها هاد الفلوس وباقي ما شدينا عندك انت حتى قلوه. مالو دوز له شي نكتة. واخا وليدي، فين كاين هو؟ قطرة. مرحبا يا وليدي يا حلاله. واحد خينا دخل حمام وحصل واحد كيكرر تناويه، هذا كيكرر تناويه. الاخر قال له اش كدير اش كدير؟ قال له اودي كنشطب ليك فين تقعد. هي شادي فين برزا بنيترا فين طهران. ما عندي ما نقول، انا راه مهديه، والله الا مهديه. قال لك ماشي لي، راه عندي الدار تما في حي السلاويين. ويلي انا نذكر عليكم القلاوي كل شيء. كنت نمشي نجيب السقوفه من خاخسه طوبيس النمرة 5. ايه، وكنت نمشي لسيد طيبي نجيب التكيفه من الغابة. والله العلي العظيم باقي داكشي، باقي كاع سيد طيبي ما تباع داك القلاوي كان. والله الا معاكم معقول، والله الا ما خليت لا قنت لا عين عريس، الفوارات السبت الاثنين مني كان العلامة ديور 10000 الصنياط كاع داك القلاوي. وطلع مع حداده ولاد وجيهو سير التل القصر مولاي اسماعيل حويت انا فيه. الله يرحم ما سالو. ويلي علينا.